عقدت الشركة الوطنية للسكك الحديد التونسية بمناسبة عيد الفطر برنامجا خاصا للفترة الممتدة من 16 إلى 22 أوت 2012 لتعزيز تركيبة القطار المنتظمة من ناحية وبرمجة القطارات الإضافية من ناحية أخرى على الخطوط البعيدة. ويمتاز العرض خلال هذه الفترة بإضافة 30 قطار على الخطوط التونسية: سوسة، صفاقس، جابس، قفصة، وتونس، القلعة الخصبة، وتونس، غارديماء، علاوة على 187 قطار منتظما سيتم تدعيم تركيبتهم بعربات إضافية. وعلى خط تونس، سوسة، صفاقس، جابس، قفصة تمت إضافة 12 قطار علاوة على 93 قطار منتظما. أما على الخط تونس غارديماء فقد تمت برمجة 12 قطار إضافيا إلى جانب 36 قطار منتظما، في حين برمجة على خط تونس القلعة الخصبة 6 قطارات إضافية إلى جانب 35 قطار منتظما. وبرمجت الشركة على خط تونس بنزرت 23 قطار منتظما. وسيمكن هذا البرنامج من توفير 12,000 مكان إضافي إلى جانب ما يقارب عن 60,000 مكان في القطارات المنتظمة، لتصل طاقة الاستيعاب الجملية إلى حوالي 72,000 مقعد. تم صباح يوم الأربعاء التوقيع بمقر وزارة شؤون المرأة والأسرة اتفاقية مع الديوان التونسيين بالخارج لتنفيذ مجموعة من البرامج والأنشطة المشتركة لفائدة الجالية التونسية بالمهجر وعائلاتهم المقيمين بتونس. وأكدت وزيرة المرأة السيدة سهام بادي أن هذه الاتفاقية ترمي إلى مساعدة المهاجرين على تيسير إجراءات عودتهم إلى أرض الوطن وإدماجهم في الحياة الاجتماعية والاقتصادية. من جهة أخرى، انتقدت وزيرة المرأة سهام بادي الفصل 28 من الدستور المتعلق بحقوق المرأة، واعتبرت في تصريح لها أن اقتراح الفصل 28 من الدستور لا يرتقي إلى توقعات التونسيين. وأضافت بادي أن هذا الفصل لا يحتوي على مصطلحات قانونية واضحة، مما يجعله قابلا لعدة تفسيرات، مشيرة إلى أن صياغة الوثيقة القانونية تتطلب مصطلحات دقيقة لتجنب سوء الفهم. تم يوم الأربعاء في قصر الحكومة بالقصبة التوقيع على الزيادة في الأجور في قطاع الوظيفة العمومية إثر جلسة جمعت بين رئيس الاتحاد العام التونسي للشغل حسين العباسي ورئيس الحكومة حمادي الجبالي. ويقضي الاتفاق تعميم منحة 70 دينار على كل أعوان الوظيفة العمومية بعنوان سنة 2012، يتم دفعها على قسطين. سيدفع القسط الأول بأمر بدفع هذا القسط حسب الرزنامة تم الاتفاق عليها، فيما سيتم صرف الجزء الثاني في جانفي من السنة القادمة. وسيشمل هذا الاتفاق أكثر من نصف مليون موظف. الوزير الأول حمادي الجبالي أكد إثر إمضاء الاتفاقية على ضرورة انكباب جميع الأطراف خلال المرحلة المقبلة على إيجاد الحلول اللازمة لأولوية التشغيل والتنمية في الجهات المحرومة مع مراعاة الوضع الاقتصادي الصعب التي تمر به البلاد. من جهة، اعتبر الأمين العام لاتحاد الشغل حسين العباسي أن مفاوضات القطاع الخاص انطلقت من أسابيع، مشيرا إلى أنه سيتم إضافة تشكيل لجنة للشروع في التفاوض بشكل ماراثوني من الانتهاء في ملف المؤسسات والمنشآت العمومية بأجل أقصى 30 سبتمبر المقبل. تقرر العمل خلال الندوة الدورية للمندوبية الجهوية للتنمية الفلاحية الذي انعقد الثلاثاء بتونس على متابعة عملة الحظائر على مستوى الغابات والمحافظة على المياه والتربة عبر المنظومة الإعلامية المتطورة انطلاقا من شهر أكتوبر 2012. كما تقرر تفعيل الاتفاقية المبرمة بين وزارة الفلاحة والاتحاد العام التونسي للشغل فيما يتعلق بترسيم العملة بصفة تدريجية بحسب بلاغ أصدرته خلية الاتصال بوزارة الفلاحة يوم الأربعاء بتونس. واهتمت الندوة بضبط حاجيات الموسم الفلاحي المقبل من البذور والأسمدة والأدوية وكيفية تزويد الجهات بمستلزمات الإنتاج.
وتم بمناسبة هذه الندوة برمجة أكثر من 1,510,000 هكتار لزراعة الحبوب خلال الموسم الفلاحي المقبل 2012-2013، منها 877,000 هكتار في الشمال و633,000 هكتار في الوسط والجنوب، بالإضافة إلى 93,000 هكتار حبوب مروية. وأفاد نفس المصدر أنه تم إلى حد الآن تجميع 10.08 مليون قنطار من الحبوب، وأن عملية التجميع لا تزال متواصلة. وسجلت التقارير المعروضة خلال اللقاء تحسنا في تنفيذ ميزانية التنمية في سنة 2012 على مستوى المندوبيات التي تتصرف في 90% من الاعتمادات المرصودة لوزارة الفلاحة، حيث بلغت نسبة استهلاك اعتمادات التعهد 44% ونسبة الاعتمادات الدفع المستهلكة 48%. وأفاد البلاغ أن المشاريع الفلاحية للبنية الأساسية المعطلة قد انخفض عددها إلى 75 مشروع حاليا بعدما كانت تعد 192 مشروعا مع موفى شهر أبريل 2012. تم يوم الخميس إمضاء اتفاقية تعاون بين وزارة التكوين المهني والتشغيل ووزارة التجارة والصناعات التقليدية، تهدف إلى وضع برنامج تكويني لتنمية 2400 حليف من الكفاءات المهنية في مجال الصناعات التقليدية ودعم مساهمة الباعثين الجدد في المجال في دفع التنمية بجهاتهم. قال وزير السياحة بالجلسة العامة للمجلس التأسيسي أن تونس استقبلت منذ بداية السنة حوالي 3,027,000 سائح، وحققت مداخيل ناهزت 1,400 مليون دينار، مشيرا إلى كل الأسواق السياحية التي تتعامل معها تونس سجلت زيادة تراوحت بين 30 و 60% مقارنة بالسنة الماضية. وقال الوزير أنه رغم ما تمر به البلاد من صعوبات في هذه الفترة الحساسة من الانتقال الديمقراطي، ورغم الأزمة الاقتصادية التي تشهدها أوروبا التي تعد من أبرز الأسواق السياحية، فإن السياحة التونسية تمكنت من استرجاع قسط هام من الأسواق الخاصة المتوسطية مما يدل على أن الوجهة التونسية ما زالت جذابة ولها مكانتها في السوق العالمية رغم المنافسة الشرسة. وأفاد الوزير أن استراتيجية لتطوير قطاع السياحة في تونس تم ضبطها مؤخرا وتقديمها إلى المجلس الوزاري المنعقد يوم 10 جويلية الماضي، وسيتم اعتمادها مستقبلا، مشيرا إلى أنه يتم حاليا تكوين وحدة تصرف حسب الأهداف تتولى الإشراف على تنفيذ هذه الاستراتيجية، وستنطلق في أعمالها في شهر سبتمبر القادم. أشارت بيانات إحصائية نشرها المعهد الوطني للإحصاء أن نسبة التضخم بلغت خلال الشهر الماضي حوالي 5.6% مقابل 5.4% خلال شهر جوان الماضي. ويرجع المعهد الوطني للإحصاء ارتفاع نسبة التضخم إلى تطور نسبة الانزلاق السنوي للأسعار بعض المواد الغذائية بنسبة 7.2% من شهر جوان الماضي إلى 7.5% في شهر جويلية. وأضاف أن أسعار الدواجن سجلت بدورها ارتفاع بنسبة 7%، ولحم الضأن بنسبة 4%، ولحم البقر بنسبة 1%، والفواكه الطازجة بنسبة 0.8%، والبيض بنسبة 0.4%، إضافة إلى ارتفاع أسعار الملابس والأحذية بنسبة 0.6%، والأثاث والتجهيزات المنزلية بنسبة 0.8%. كما فريق التنمية TV يتمنى لكم مشاهدينا عيد فطر مبارك أعاده الله عليكم بالخير